السلام عليكم. يمكن في مشكلة طفطفة قوية أنا سوي فاس شكلها شوف أنا سوي فاس كلام مسبار ديتك بدل هذا كلام حاجة فولتج يعني ما في كلام وين مسفاير هذا بعدين كيف معلوم سوي رول هذا لايف داتا بعدين يجي مسفاير روح مسفاير لايف شوف يجي لايف وين حصل مشكلة شوف نمبر 7 في مسفاير في نمبر 3 في يعني كتير شوف هيستوري وين زيادة نمبر 1 نمبر 3 نمبر 5 نمبر 7 وعلق كله هذا هيستوري لازم ام سي يجي علق زيادة لازم شوف 1 3 5 7 لازم نشوف في مشكلة شوف أنا سوي فاس كله مشكلة وش هذا فيه كله قطع نار دفيرة من هنا لنا خلاص خلينا نصلح خربة شوف